طيب بما اني ماشي في الزحمه قررت احكي لكم حكايه لطيفه جدا، حكايه منطقه الحزام الصامت او منطقه الموت او المنطقه المحرمه على البشر والحيوانات ان هم يدخلوها. المنطقه دي ليها قصه لطيفه جدا. القصه بتاعت المنطقه دي بتقول ايه بقى؟ بتقول انه اي حد انسان او حيوان بيخش المنطقه دي بيكون مصيره الهلاك الكامل. يعني ايه الهلاك الكامل؟ انت لو رحت المنطقه دي او اتفرجت على اي فيديوهات ليها موجوده على اليوتيوب هتكتشف ان انت هتلاقي كميه غير طبيعيه من الحيوانات النافقه او الميته. مفيش حيوان بيخش فيها ويموت، لدرجه ان عصابات المخدرات بتاعه المكسيك اللي هي بتحاول تهرب المخدرات وبتدور على اي مكان بتتجنب تماما انها تخش المنطقه دي. المنطقه دي في معلومتين مهمين جدا لازم نتكلم عليها. المعلومة الأولى إن هي موجودة على نفس خط العرض بتاع مثلث برمودا. الله، الكلام ده معناه كبير قوي. يعني هل معنى كده إن المنطقة دي كلها ليها علاقة بمثلث برمودا؟ هقول لكم كمان شوية، بس كمل الفيديو معايا للآخر. تاني معلومة مهمة بقى إن في سنة 85 كده في بعثة علمية كده، مجموعة من العلماء قرروا إن هم يتحدوا الطبيعة ويتحدوا القصة دي ويروحوا لمنطقة الحزام الصامت علشان خاطر يشوفوا إيه اللي بيحصل. قعدوا هناك 3 أيام بالظبط. أيوه 3 أيام بالظبط. طب ايه اللي حصل بعد ال3 ايام دول؟ الناس دول ابتدوا يحسوا حاجات غريبه بتحصل لهم، يحصل لهم هلاوس، يحصل لهم حالات تشنجات، يحصل لهم نوم مبالغ فيه. ابتدوا يحسوا ان هم مش على طبيعتهم، فقرروا ان هم يلموا حاجاتهم ويخلعوا. ما قدروش يقعدوا اكتر من 3 ايام نتيجه اللي حصل. وبيقال انه مجموعه العلماء دول قعدوا فتره طويله جدا تعبانين وفي حاله صحيه غير طبيعيه وبيصابوا بالهلاوس والفزع والتشنجات بعد ما رجعوا لمده سنه قدام. طيب ايه حكايه بقى الموضوع بتاع انه المنطقه دي موجوده على نفس خط العرض بتاع مثلث برمودا وايه معناه؟ بصوا يا جماعه، المنطقه دي اتسمت اولا بالحزام الصامت لانها ما فيهاش اي نوع من انواع الاتصالات نهائيا. يعني حضرتك لو جبت مليون شبكه تقويه موبايل ومليون شبكه اي حاجه مش هتشتغل خالص. بيقولوا ان المنطقه دي فيها نفس الخصائص اللي موجوده في مثلث برمودا، وان هي فيها مشكله كده في الطاقه الكهرومغناطيسيه اللي بتسبب دمار كل حاجه ليها علاقه بالكونكشن او بالاتصالات او باي حاجه. وبالتالي المنطقه دي هي منطقه معزوله تماما عن العالم. طيب ايه سر المعلومه دي؟ ايه سر المنطقه دي؟ محدش يعرف. بالظبط زي محدش يعرف سر مثلث برمودا. الاتنين مرتبطين، الاتنين موجودين على نفس الخط العرض، وكأن المنطقه دي كلها كده ملعونه فيها حاجه مش معروفه. استنوا معانا عشان بعد كده هكلمكم عن منطقه الربع الخالي، بس مش النهارده، في حلقه جديده. ما تنساش تعمل لايك وشير عشان غيرك يعرف المعلومه، واشوفكم في فيديو جديد.